نشرت الفنانة نانسي عجرم فيديو لها عبر حسابها على انستغرام وهي تحتفل بطريقتها الخاصة بمناسبة عيد ميلادها حسب ما قالت. وظهرت نانسي بشعر مجعد أسود وبشرة سمراء اللون كما ستظهر في الصورة اللاحقة. أيضا وضعت التاتو الظاهر على جسدها ويدها أيضا. وجالت نانسي عجرم شوارع إحدى المدن اللبنانية واحتار الجمهور إن كانت هذه نانسي أم لا في مقطع الفيديو والذي يوثق تنكرها وتجولها في الشوارع معلقة عليه بالقول هي أو مش هي احتفالي بعيد ميلادي بطريقة خاصة. وأظهر الفيديو كيف تعاملت نانسي مع المواطنين دون الكشف عن هويتها بينما ظهر على البعض منهم شكوكه بكونها الفنانة نانسي عجرم حقا أم لا. وأنتم هل ستعرفون أنها نانسي عجرم أم لا إذا ما شاهدتموها أو إذا كنتم بمكان هؤلاء المواطنين الذين مرت بجانبهم نانسي عجرم بهذه الهيئة؟ لحظة فكرتها هي عن جد مش انا قلت لك شيلي وجهك فكرت انا اخد صورة معك كيف بدي اشيله بدي اقطع عشان بعد نجاحها في إخفاء هويتها الحقيقية أزالت الأدوات التي تنكرت بها كما شاهدنا ليتفاجأ من كان حولها بالدهشة ويلتف حولها لالتقاط الصور التذكارية. وأعرب العديد من المشاهير ومتابعي الفنانة نانسي عجرم عن إعجابهم واستلطافهم لهذا الاحتفال في حين أفرزت هذه الاحتفالية المبتكرة ردود أفعال وتعليقات كثيرة اخترنا لكم بعض منها والبداية مع تعليق لحامد ناصر. يقول حامد في إخفاء نانسي عجرم لملامحها والتنكر على هيئة امرأة أخرى تشبه نانسي عجرم قليلا يقول حامد لا والله مش هي شوية قوية الفكرة على طول أنت هيك مميزة وكل سنة وأنت ملكة الفن والنجومية والقلوب. تعليق آخر من فاطمة سأنبض بحبك طيلة عمري خذ عمري كله سنة ورا سنة ورا سنة كل عام وأنت نجمتي المفضلة. تعليق آخر من أصالة اللي شافوها وما عرفوها وبعدين شافوها الفيديو على حسابها شو وضعهم حاليا وبالنسبة للفكرة عجبتني جدا وعقبال 100 سنة يا عسل يا جميل يا حلو يا نانسي. تعليق آخر من بثينة يوسف صاحبة الأفكار الجميلة والطلة الأجمل والله شفتك في الشارع كنت عرفتك لو شفتك في الشارع كنت عرفتك لأني بحبك موت واللي شك فيك أكيد معاه حق لأنه كان شاك نص نص. تعليق آخر من وليد طارق تجربة ممتعة حسيت أنك كتير مبسوطة فيها حبيت لأن صحيح أنه الشهرة حلوة بس بهالفيديو تحررتي من قيودها مهضومة الفكرة هابي بيرثداي وعقبال 100. تعليق آخر من جوجو جوج الموتوري المهم عمري الحلوين ذكرني ستايل شعرك في ستايل كليب مين دلي نسيك يهبل عليك الكيرلي او يهبل عليك الكيرلي كل عام وانت بخير يا عالمية والعمر كله بالصحة والعافية والنجاح.